لقد شهدت رمال شمال إفريقيا صعود وهبوط الإمبراطوريات. في القرن السابع الميلادي وصلت قوة جديدة إلى هذه الشواطئ الإسلام. كان هذا تحولا في المعتقدات والثقافة والمجتمع. إن وصول الإسلام إلى الجزائر قصة آسرة عن الفتوحات والتحول واندماج الحضارات. إنها قصة لا تزال تشكل هوية الجزائر اليوم. لقد تركت صمود الشعب الأمازيغي واحتضانه للدين الجديد في النهاية بصمة لا تمحى على الجزائر. انضموا إلي بينما نتعمق في قصة الفتح الإسلامي للجزائر الرائعة. كان العام 1530 ميلادي. لقد توفي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كان أتباعه المسلمون مدفوعين برسالة قوية لنشر رسالة الإسلام. لقد لاقت رسالة التوحيد والخضوع لله صدى في جميع أنحاء الجزيرة العربية وخارجها. تحت قيادة الخلفاء شن المسلمون الأوائل سلسلة من الفتوحات. في غضون بضعة عقود انتشر الإسلام في جميع أنحاء الشرق الأوسط ووصل إلى شمال إفريقيا. كانت الجيوش الإسلامية معروفة بانضباطها ومعاملتها العادلة للشعوب المفتوحة، مما مهد الطريق للتحولات السلمية. قاد التوسع الإسلامي في شمال إفريقيا في البداية القائد عمرو بن العاص الذي فتح مصر. من هناك توجهت الجيوش الإسلامية غربا نحو المغرب العربي، المنطقة التي تضم الجزائر الحالية. كانت هذه المنطقة التي يسكنها الأمازيغ على أطراف الإمبراطورية البيزنطية. لم يكن وصول الإسلام إلى شمال إفريقيا مجرد غزو عسكري، بل كان أيضا تحولا ثقافيا ودينيا. جلب المسلمون معهم دينا جديدا ولغة جديدة وطريقة جديدة للحياة. كان لهذا اللقاء بين العالم الإسلامي وشعب الأمازيغ في شمال إفريقيا عواقب عميقة ودائمة. واجه التقدم الإسلامي في شمال إفريقيا تحديات كبيرة. كانت معركة سبيط الله التي دارت عام سبتمبر 1947 محورية في الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا. كان الجيش الإسلامي بقيادة عبد الله بن سعد يفوقه عدد كبير من قبل القوات البيزنطية. على الرغم من قلة عددهم، إلا أن الجيش الإسلامي كان متحدا بإيمانهم وعزمهم. أظهرت معركة سبيطلة البراعة الاستراتيجية للقادة المسلمين. استخدم الجيش الإسلامي تكتيكات ذكية، بما في ذلك مناورات خادعة، مما أربك الجيش البيزنطي. انتهت معركة سبيطلة بانتصار حاسم للمسلمين، مما شكل بداية تراجع القوة البيزنطية في المنطقة. فتح هذا النصر الطريق لمزيد من تقدم الإسلام في شمال إفريقيا. لم يكن الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا مجرد كسب معارك، بل كان أيضا إقامة وجود دائم. لعب عقبة بن نافع دورا محوريا في هذا المسعى. قاد الموجة الثانية من الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا في ستينيات القرن السابع الميلادي. في عام 1770 أسس مدينة القيروان في تونس الحالية. أصبحت القيروان مركزا رئيسيا للتعليم والثقافة الإسلامية. لا يزال الجامع الكبير بالمدينة الذي بناه عقبة بن نافع قائما اليوم، شاهدا على إرثه الدائم. أخذت فتوحات عقبة بن نافع عبر شمال إفريقيا حتى المحيط الأطلسي، ومع ذلك فقد واجه مقاومة شرسة من القبائل الأمازيغية المصمة على الدفاع عن أراضيها. قصة عقبة بن نافع هي تذكير بأن الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا كان عملية طويلة ومعقدة. قوبل وصول الجيوش الإسلامية إلى شمال إفريقيا برد فعل متفاوت. رحبت بعض القبائل الأمازيغية بالمسلمين كمحررين من الحكم البيزنطي، بينما قاوم آخرون بشدة. كان الأمازيغ مجموعة متنوعة من الناس، معروفين باستقلالهم الشديد وثقافة المحاربين. لم تكن المقاومة الأمازيغية للغزو الإسلامي حركة موحدة. كانت للقبائل والقادة المختلفين دوافعهم واستراتيجياتهم الخاصة. وفرت التضاريس الوعرة لشمال إفريقيا فرصا كبيرة لحرب العصابات. كثيرا ما قاتلت النساء الأمازيغيات جنبا إلى جنب مع الرجال، ولعبن أدوارا مهما في مجتمعاتهن.
على الرغم من مقاومتهم الشرسة، إلا أن الأمازيغ gradually وقعوا تدريجيا تحت الحكم الإسلامي. قدم الإسلام بنية اجتماعية أكثر مساواة من النظام البيزنطي الهرمي. بمرور الوقت انتشر الإسلام بين السكان الأمازيغ من خلال الفتح والتحول. تخلل الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا فترات من المقاومة الشرسة. كانت إحدى أعتى المعارضين الذين واجهتهم الجيوش الإسلامية ملكة أمازيغية تدعى الكاهنة. كانت الكاهنة زعيمة ذات نفوذ كبير وحدت العديد من القبائل الأمازيغية ضد الزحف الإسلامي. كان مقرها في جبال الأوراس بشرق الجزائر. في عام 1788 قادت الكاهنة جيشا أمازيغيا ضد القوات الإسلامية بقيادة حسان بن النعمان. على الرغم من انتصارها الأولي، إلا أن الكاهنة كانت تعلم أنها لا تستطيع هزيمة المسلمين على المدى الطويل. اعتمدت سياسة الأرض المحروقة، فدمرت المحاصيل وسمت الآبار. ومع ذلك فقد أدى هذا التكتيك إلى نفور بعض القبائل الأمازيغية. في مواجهة نهائية هزمت الكاهنة وقتلت في المعركة. أدى موتها إلى نهاية المقاومة الأمازيغية المنظمة للغزو الإسلامي لشمال إفريقيا. كان للفتح الإسلامي لشمال إفريقيا تأثير عميق ودائم على المنطقة. في الجزائر كان هذا التحول مهما بشكل خاص. أصبحت هوية البلاد مرتبطة ارتباطا وثيقا بتراثها الإسلامي. أدى وصول الإسلام إلى نظام اجتماعي جديد ونظم قانونية جديدة ونظرا جديدة للعالم. من أوضح موروثات الفتح الإسلامي انتشار المساجد في جميع أنحاء الجزائر. أثر النظام القانوني الإسلامي المعروف بالشريعة الإسلامية على قانون الأسرة وقوانين الميراث والمعاملات التجارية. بينما تطورت تفسير الشريعة الإسلامية وتطبيقها بمرور الوقت، إلا أن تأثيرها على الأعراف القانونية والاجتماعية الجزائرية لا يمكن إنكاره. ترك الفتح الإسلامي للجزائر بصمة لا تمحى على المشهد المعماري للبلاد. أصبحت المساجد بمآذنها الشاهقة وتصميماتها المعقدة رموزاً لوجود الإسلام وتأثيره. من أروع الأمثلة على العمارة الإسلامية في الجزائر الجامع الكبير بالجزائر العاصمة. تأسس هذا المسجد في القرن ال11 وهو تحفة فنية من تصميمات مغربية وأندلسية. من المعالم المعمارية الأخرى مسجد سيدي بومدين الذي يقع في مدينة المسان. هذا المسجد الذي بني في القرن ال14 هو مثال مذهل للعمارة المرينية. هذه المساجد هي شواهد حية على الإرث الدائم للإسلام في الجزائر. لا تزال بمثابة أماكن للعبادة وأماكن تجمع للمجتمع ومصادر إلهام للفنانين والمهندسين المعماريين اليوم. أدى الفتح الإسلامي للجزائر إلى تحول لغوي عميق. حلت اللغة العربية تدريجياً محل اللغات الأمازيغية كلغة الإدارة والدين والثقافة. كان لهذا التحول اللغوي تأثير عميق على المجتمع الجزائري. مهد اعتماد اللغة العربية الطريق لانتقال المعرفة الإسلامية إلى شمال إفريقيا. توافد العلماء من جميع أنحاء العالم الإسلامي على مدن مثل الجزائر العاصمة وتلمسان وبجاية. ازدهرت اللغة العربية أيضاً كوسيلة للتعبير الأدبي في الجزائر. قدم الشعراء والكتاب الجزائريون مساهمات كبيرة في الأدب العربي. كان للنظام القانوني الإسلامي المعروف بالشريعة الإسلامية تأثير كبير أيضاً على المجتمع الجزائري. كان الفتح الإسلامي للجزائر حدثاً محورياً في تاريخ البلاد. لقد كانت عملية معقدة اتسمت بالصراع والتعاون. أدى وصول الإسلام إلى تغييرات عميقة في المجتمع الجزائري. لا يزال إرث هذا الفتح مرئياً اليوم في العمارة الجزائرية والمطبخ والموسيقى والعادات الاجتماعية. إن قصة الفتح الإسلامي للجزائر ليست مجرد سرد تاريخي، إنه إرث حي. يعد فهم هذا التاريخ ضرورياً لفهم تعقيدات الجزائر الحديثة والإرث الدائم للإسلام في شمال إفريقيا.